دي إيمي، وبتكون هي وابنها الصغير في السوبر ماركت علشان يشتروا طلبات للبيت. وإيمي هناك بتقابل واحدة صاحبتها اسمها سالي، وبنعرف إن سالي دي هي اللي مسكت الشغل بعد ما إيمي قدمت استقالتها. وسالي بتفضل تعاتبها لأن هي استقالت، وبتقول لها إن هي كانت رسامة شاطرة جدا وحرام تضيع الفرصة دي من إيديها وتدفن موهبتها. فإيمي بتقول لها إن هي قررت تستقيل علشان تتفرغ لتربية ابنها لأن هو أهم حاجة في حياتها، وبتأكد لها إن هي مش ندمانة على القرار ده أبدا، ولكن في الحقيقة إن هي بتكون ندمانة جدا لأنها ما بقتش تعمل أي حاجة في حياتها غير إن هي بتربي ابنها، والموضوع ده سبب لها اكتئاب وحزن طول الوقت. ولما إيمي بترجع للبيت بتبدأ تحضر الغدا لابنها، وبعدها بتروح تفسحه، وبتفضل تكرر الموضوع ده كل يوم لحد ما بتزهق وبتحس إن كل أيامها بقت شبه بعض. لكنها طبعا ما بتقدرش تغير أي حاجة في روتين يومها لأن هي اللي اختارت إنها تكرس كل حياتها لتربية ابنها، وخلاص ما بقاش في فرصة إنها تتراجع عن قرارها. وأحيانا بتفضل تبص لابنها باستغراب، وبيكون جواها مشاعر متضاربة ومش قادرة تحدد إذا كانت بتحبه ولا بتكرهه، وده علشان هي اتحرمت من كل متع الحياة من ساعة ما خلفته، وما بقاش عندها وقت تهتم بنفسها أو تعمل أي نشاط. وفي يوم إيمي بتروح مع ابنها لنشاط ترفيهي تبع الأطفال، وهناك بتشوف عدد كبير من الأمهات مع أطفالهم، فبتفضل تبص على كل الأمهات دول وبتحس إنهم شبهها جدا وعايشين نفس الحياة البائسة اللي هي عايشاها، وده بيضايقها جدا وبتكون مش حابة تتعامل معاهم علشان ما تفكرش نفسها بالحالة البائسة اللي هي عايشاها. لكن الأمهات بيروحوا يسلموا عليها وبيعرفوها بنفسهم، وبيقولوا لها إن هم معجبين جدا برسوماتها ونفسهم إن هي ترجع ترسم تاني. فإيمي بتقول لهم إن هي ما بقاش عندها وقت للرسم لأنها مكرسة كل حياتها لابنها. فالأمهات بيقولوا لها إن كل واحدة فيهم سابت شغلها، وهم كمان مكرسين كل حياتهم لأولادهم. وبالليل لما بترجع إيمي للبيت بتفضل تحكي لابنها قصة علشان ينام، لكنه بيفضل يزن ويعيط وبيكون مش عايز ينام ولا سايبها ترتاح وتنام هي كمان. ولكن إيمي بتكون صبورة جدا وبتفضل تحايله وتبوسه علشان ينام من غير ما تتعصب عليه، وبيكون واضح عليها إن هي أم حنينة جدا. وتاني يوم بنشوف وهي بتلعب لعبة الحصان مع ابنها، وبيكون راكب على ظهرها وبيلاحظ حاجة غريبة في ظهرها وبيقول لها عليها، فبتبص في المراية وبتلاقي كومة شعر في آخر ظهرها، ولما بتبص في وشها بتلاقي فيه شعر كتير، وكمان أسنانها بتكون حادة زيادة عن اللزوم. فبتخمن إن ده حصل لها بسبب إن هي وصلت سن اليأس، وده بيضايقها جدا وبتحس إن هي ما بقتش حلوة وصغيرة زي زمان، وثقتها في نفسها بتقل جدا. وفي يوم جوز إيمي بيرجع للبيت، وبنعرف إنه دايما بيسافر علشان شغله وما بيجيش البيت كتير، وأول ما بتشوفه قدامها بتتعصب عليه لأن هو مش بيتحمل معاها مسؤولية ابنهم ودايما رامي كل الحمل عليها، وبتعرفه إن هي تعبت ومحتاجة تحس إن هو موجود في حياتها. فجوزها بيقول لها إن هو نفسه من زمان إن هو يهتم بابنه ويعمل له كل الحاجات اللي الأمهات بتعملها، لأنه بيكون شايف إن الموضوع سهل وبسيط جدا. فأول حاجة بياخده علشان يحميه، بس ما بيعديش دقيقتين وبيفضل ينادي على إيمي علشان تساعده لأنه بيكون محتاس مع ابنه ومش عارف يعمل إيه. فبتتعصب إيمي عليه وبترمي الفوطة في وشه وبتمشي. وفي نفس اليوم بيصحى الطفل في نص الليل وبيفضل يعيط، وإيمي بتفضل مستنية جوزها يصحى من النوم علشان يسكته، لكنه ما بيصحاش، فبتضربه وهو نايم وبتطلب منه يعمل حاجة مفيدة في حياته ويقوم يسكت ابنه لأن هي تعبانة وعاوزة تنام. فجوزها بيقوم يديله السكاتة وبيكمل نوم تاني. وتاني يوم بنشوف جوزها وهو بيلم حاجته علشان مسافر شغله، وقبل ما يمشي بيروح يودع إيمي وبيطلب منها تتقبل حياتها وترضى بيها لأن السعادة اختيار، وفي ستات كتير بيحلموا إنهم يعيشوا نفس عيشتها. ومن كتر ما إيمي بتكون متغاظة بتتخيل إن هي بتضربه بالقلم على وشه، لكنها بعد ثواني بتفوق من اللي هي فيه وبتودعه وبيمشي. وإيمي بعدها بتاخد ابنها للملاهي علشان يلعب، ووقتها بيتجمع عدد كبير من الكلاب حواليها وبيفضلوا يشمشموا فيها بطريقة غريبة. فإيمي طبعا بتستغرب جدا لأن دي أول مرة يحصل لها كده، وبتقعد إيمي مع نفسها وساعتها بتفتكر أمها اللي كانت شبهها في كل حاجة وكانت بتعاني نفس معاناتها في تربيتها. ولكن إيمي ما كانتش واخدة بالها من الموضوع ده وحست بأمها بعد ما هي اتجوزت وخلفت. وبعدها إيمي بترجع للبيت وبتفضل تلون مع ابنها، وبعد ما ابنها بينام بتفضل تنظف مكان ملونه وبتفضل تعيط لأن هي تعبت من شغل البيت. وبعدها إيمي بتروح للحمام، ولما بتبص على ظهرها من تحت بتلاقيه منتفخ بشكل غريب، فبتمد ايديها جوه الانتفاخ ده ووقتها بتلاقي كومة شعر طالعة منها شبه الديل. وطبعا بتستغرب إيمي جدا وبتكون مش فاهمة ايه ده. والغريب اكتر لما بتلاحظ ان حاسة الشم بقت اقوى عندها لدرجة ان هي بقت تقدر تحدد مكونات اي حاجة من خلال شمها بس. واخر النهار بنشوف إيمي وهي بتقلب في المقالات اللي كانت مكتوب عليها زمان وبتكون حزينة جدا على نفسها. وبالليل بتصحى إيمي من نومها على صوت نباح كلاب قدام بيتها،
فبتخرج تشوف فيه ايه، وبتتفاجئ بعدد كبير من الكلاب قدام بيتها، وفجأة كلهم بيهجموا عليها. ولما إيمي بتصحى تاني يوم بتحاول تقنع نفسها ان اللي حصل امبارح ده كان مجرد كابوس. ولما بتخرج من البيت بتشوف حيوانات كتيرة ميتة قدام بيتها، فبتتخض جدا وبتكون مش عارفة ازاي ده حصل. وبعدها بتروح تاكل في مطعم مع ابنها، وبتفضل تاكل زي الكلاب، وبتطلب كمان من ابنها ياكل زيها. وطبعا الناس بيستغربوا جدا من اللي هي بتعمله، وبيشوفوا ان هي نموذج سيء للأم. وبعد كام يوم بيرجع جوزها من السفر، وإيمي بتفرح جدا ان هو جاء اخيرا علشان تدخل تستحمى، وده لان هي ما استحمتش بقالها اسبوع بسبب ابنها. ولكن فجأة بتلاقي جوزها داخل عليها وبيقول لها ان اللبن خلص، وهو مش عارف يشرب ابنه ايه. فبتزعله إيمي وبتطلب منه يتصرف لوحده، ولكن جوزها بيقول لها ان هو ما بيعرفش يتصرف في حاجات الستات دي. فبتقول له إيمي ان الموضوع بسيط، وكل اللي مطلوب منه انه يروح للسوبر ماركت ويشتري لبن من هناك بدل ما يجي يزعجها في وقت راحتها. وبعد ما بتخلص جوزها بيديها ابنها علشان تنيمه، وبيسيبها وبيروح يلعب بلاي ستيشن في الصالة. فبتفضل تزعقله لان هو مش عاوز يتحمل معاها المسؤولية خالص، وبتطلب منه يحس بيها شوية ويقوم ينيم ابنهم لان هي تعبانة من الصبح. وبعدها إيمي بتقعد مع نفسها وبتفتكر امها اللي اتصابت بمرض نفسي في اواخر حياتها، وبقت تتخيل نفسها ان هي تتحول لكلب. وفعلا كانت بتقلد الكلاب وبتمشي زيهم، وبيكون واضح ان هي اتصابت بالمرض النفسي ده نتيجة الضغوطات اللي كانت عليها. وفي نفس الليلة دي إيمي بتخرج من البيت وبتفضل تتخيل نفسها ان هي كمان اتحولت لكلب، وبتبدأ تجري في الشارع بكل حرية. وبيكون واضح ان إيمي بتحاول تهرب من ضغوطاتها النفسية بأي طريقة، وعقلها صور لها ان هي لو اتحولت لكلب فهتبقى حرة وهتعيش الحياة اللي هي بتتمناها طول عمرها. ولما إيمي بترجع للبيت بيكون جسمها كله طين، فبتدخل تستحمى. ولما جوزها بيشوفها في الحالة دي بينصدم وبيكون مش فاهم حصل لها ايه. وبعد 4 أيام جوزها بيسيبها وبيسافر لشغله، وإيمي بترجع تاني حياتها البائسة. ولكن المشكلة هنا ان تصرفاتها بتكون بقت مرعبة اكتر من الاول، وبقت هي اللي بتتعمد ان هي تتصرف دايما زي الكلاب قدام ابنها. لا دي كمان جابت لابنها سرير للكلاب ونيمته فيه. وفي اليوم ده إيمي بتكون حاسة براحة كبيرة لأول مرة من وقت طويل. وتاني يوم بتروح لاجتماع الأمهات وهي سعيدة، وبتبدأ تشاركهم في الأنشطة اللي بيعملوها. وبعد الاجتماع إيمي بتروح تسلم على الأمهات، وبيفضلوا يتكلموا سوا، وكل واحدة فيهم بتفضل تشتكي همومها. وبتحس إيمي بالشفقة على الستات دول لأنهم عايشين نفس حياتها تقريبا. وواحدة من الأمهات دول بتكون حامل، وبتفضل تشتكي لإيمي من جوزها، وبتقول لها انه كان بيتريق عليها اثناء حملها الاول، وكان بيقول لها ان هي بتتصرف زي الحيوانات. ولما إيمي بتسمع الكلام ده بتتأثر جدا، وبتفهم ان كل واحدة فيهم بتهرب من مشاكلها عن طريق ان هي تتخيل نفسها حيوان، لانهم شايفين ان الحيوانات كائنات حرة وما عندهمش مشاكل ومسؤوليات. وبعد 4 أيام بيرجع جوزها من الشغل، وبيكون مستغرب جدا لان ابنه بينام على سرير كلاب. فبيسأل إيمي هو في ايه بالظبط وليه بتتصرف بشكل غريب بقالها فترة. فبتقول له إيمي ان ابنها ما بقاش ينام ويرتاح غير على السرير ده، وده ريحها وريحه لان هو اخيرا بقى ينام بدري، وكمان بيسيبها تنام براحتها. وبتطلب منه يقعد النهارده مع ابنهم لان هي رايحه تتعشى مع زميلها القدام. وبالليل بتوصل إيمي المطعم اللي زميلها موجودين فيه، وبيفضلوا يسألوها بتكبر هي شغاله ايه دلوقتي. فبتقول لهم ان هي سابت الشغل من زمان علشان تربي ابنها. ولما اصحابها بيسمعوا الكلام ده بيبصوا لها باستحقار وبيكونوا شايفين نفسهم احسن منها. وإيمي بتستغرب ان في واحده من الموجودين مخلفه وبتشتغل، فبتبتسم وبتسألها هي ازاي قدرت توازن بين الشغل وتربيه اولادها. فالست دي بتقول لها ان جوزها جايب لها مربيه في البيت، وتقريبا هي اللي بتعمل كل حاجه. وفي اللحظه دي إيمي بتزعل على نفسها، وبتحس ان هي ضيعت شبابها ودفنت عمرها وموهبتها. وبتتضايق اكتر لما بتلاقي كل اللي قاعدين متجاهلينها تماما وبيتعاملوا معاها كأن هي واحده اقل منهم. فإيمي بتقوم من مكانها وبتفضل تنبح عليهم، وبعدها بتتخيل نفسها كلب وبتطلع تجري في الشارع بكل حريه. وبالليل إيمي بتتخيل نفسها كلب مره تانية وبتروح تقابل اصحابها الكلاب. ولما بتصحى تاني يوم بتتفاجئ ان قطتها مقتوله، وبتكون مش مستوعبه ان هي اللي قتلتها. وهنا خلاص بتحس نفسها اتجننت. ولما بيرجع جوزها على البيت إيمي بتفضل تتخانق معاه وبتقوله ان هي زهقت من الحياه اللي هي عايشاها، وفكره ان هو مش بيدعمها او بيساعدها في اي حاجه بقت تعبى اعصابها جدا. فجوزها بيقول لها ان هو ملوش ذنب في قراراتها لان هي بنفسها قالت له ان هي حابه تستقيل علشان تربي ابنهم، وهو ملوش دعوه بقرارها. وبيطلب منها تبطل ترمي مشاكلها عليه. فبتفكره إيمي ان هو طول الوقت في الشغل ومش بيساعدها ابدا في تربيه ابنهم، وبتقوله ان هو ما بقاش جوزها اللي هي حبته وتغير جدا عن زمان. فجوزها بيقول لها ان هي كمان اتغيرت وما بقتش حلوه ولا رفيعه زي زمان، وكمان ما بقتش تهتم بنفسها. وإيمي طبعا بتنجرح من كلامه لان هو مش واخد باله ان هي ما عندهاش وقت تهتم بنفسها اصلا، وده كله بسبب ابنهم.
فبتقعد إيمي معاه بكل هدوء وبتقوله إن هي عاوزة تنفصل عنه. فجوزها بيسألها لو ندمانة علشان خلفت، لكن بتقوله إيمي إن هي مش ندمانة، وبتفهمه إن ابنها ده أجمل شيء حصل في حياتها، لكنها ندمانة على أسلوب حياتها مش أكتر. وبيتفقوا إنهم ينفصلوا بكل حب واحترام. ومن اللحظة دي بتقرر إيمي إنها تاخد موقف أخيرا وترجع تعمل كل الحاجات اللي هي بتحبها. وفي البداية بتروح تقابل الأمهات أصحابها وبتحكي لهم كل حاجة حصلت في حياتها الفترة اللي فاتت، وبتعترف إن هي اللي قتلت القطة بتاعتها، وحاسة إن السبب في ده إنها مش قادرة تعتني بالقطة بتاعتها لأن كفاية عليها مسؤولية ابنها، وكانت عايزة تتخلص من مسؤوليتها تجاه القطة بأي شكل، وعلشان كده موتتها. وفي البداية الأمهات بينصدموا شوية، ولكن بعد كده كل واحدة فيهم بتعترف للتانية إن هي قتلت الحيوان الأليف بتاعها، لأن محدش فيهم كان قادر على تربيتهم، وبيحسوا كلهم بالراحة لما بيعترفوا. وبعدها إيمي بترجع للرسم والتصميم مرة تانية، وبتقرر إنها تعمل معرض كبير لكل رسوماتها. وفي الفترة دي طليقها بيقرر يساعدها ويعتني بابنهم معاها، وده عشان يديها فرصة إن هي تعمل الحاجات اللي بتحبها. لكن هنا طليقها بيحس لأول مرة بحجم المهمة الصعبة اللي هي كانت بتعملها طول عمرها من غير ما تشتكي، وبيكتشف إن تربية الأطفال أصعب شيء في العالم، وبيندم جدا على الكلام اللي قاله لها آخر مرة. وبعد كده طليقها بيعترف لها إن الموضوع ده كان صعب عليه جدا، وإنه فعلا أدرك أهمية الأم لأنها كانت شايلة من عليه عبء كبير. وبتعدي الأيام وبنشوف إيمي وهي شغالة في أكتر من مشروع في وقت واحد علشان تعرضه في المعرض بتاعها، وبتكون حاسة بالسعادة لأول مرة من وقت طويل، وأخيرا ثقتها في نفسها بترجع لها من تاني. وفي نفس الوقت ده قدرت إن هي توازن بين شغلها وحياتها الأسرية. وبعد فترة بنشوف إيمي في افتتاح المعرض الفني بتاعها، وبتكون عارضة فيه كل اللوحات والتصاميم اللي هي اشتغلت عليها الفترة اللي فاتت. ومن ضمن اللوحات دي بتكون لوحة الأم من الأمهات اللي عايشة حياة صعبة، وبنشوف إن موجود في المعرض عدد كبير من الفنانين والمشاهير، وكمان كل الأمهات وزمايل إيمي القدام في الشغل. ولكن إيمي ما بتهتمش بزمايلها وبتروح تقف مع الأمهات لأن دول الناس اللي شبهها وهم اللي وقفوا جنبها وقت محنتها. وفي نهاية المعرض بتتفاجئ إيمي إن طليقها مستنيها وبيقول لها إن هو مبهور جدا بالإنجاز اللي هي حققته، وما كانش يعرف إن هي بالشطارة دي، وبيعتذر لها إن هو كان السبب في دفن موهبتها، وكمان بيعتذر عن الكلام اللي قاله لها آخر مرة، وبيأكد لها إن كل الكلام ده كان من ورا قلبه، وبيقول لها إن هو عارف إنه كان مقصر معاها الفترة اللي فاتت، وكان معتبر إن ابنهم مسؤوليتها هي لوحدها بالرغم من إن هو ابنهم هما الاتنين، وبيعرفها إن هي ست عظيمة جدا مفيش منها اتنين، وأمنيته الوحيدة دلوقتي إن هي ترجع له علشان يربوا ابنهم سوا. فإيمي هنا بتتأثر جدا بكلامه وبتجري عليه، وأخيرا هما الاتنين بيرجعوا لبعض وبيربوا ابنهم سوا. وإيمي أخيرا بتتخلص من الهلاوس الغريبة اللي كانت بتجيلها لأن هي أخيرا بقت مرتاحة وسعيدة في حياتها، وده لما جوزها شال المسؤولية معاها. وبيخلص الفيلم، ولو عجبك الفيلم اعمل لنا لايك واكتب لنا رأيك في الكومنتات.